فاستجبنا له فكشفنا به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم. ما شاء الله. وإسماعيل وإدريس والكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا. وإسماعيل وإدريس والكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا. سبحان
اللهم زد فضل. الله أكبر ما شاء الله عليك. فاستجبنا زد فزد. بارك الله في عمرك.
أحسنت يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. بارك الله في عمرك. أحسنت يا شيخ. الله أكبر. وَالَّذِي
عليك ما شاء الله عليك. ما شاء الله سبحان الله. بارك الله. والذين كفروا بآياتنا أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم